الدعوة الإصلاحية. هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية. برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى الحق والهدى، يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية. يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله جل وعلا أرسل رسله مبشرين ومنذرين، وأمرهم بالدعوة إليه سبحانه جل وعلا. وأول الرسل هو نوح عليه السلام، فإن الله جل وعلا أرسله بشيرا ونذيرا لما ظهر الشرك في الناس، كما جاء عن عكرمة وغيره أنه كان بين آدم ونوح عليهما السلام 10 قرون كلهم على التوحيد، فلما ظهر الشرك في قوم نوح كما ثبت في صحيح البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه لما مات قوم صالحون من قوم نوح اتخذ قومهم صورا وأصناما لهؤلاء الصالحين، فصوروا صورهم وجعلوها ونصبوها في مجالسهم، فلما هلك أولئك أي الذين جعلوها، فلما هلك أولئك ونسي العلم عبدت من دون الله سبحانه جل وعلا، فأرسل الله نوحا عليه السلام ليبشر الناس ويدعوهم إلى توحيد الله سبحانه جل وعلا. وهكذا الرسل من بعده كلما نسي العلم وظهر الشرك أرسل الله جل وعلا رسلا إلى أقوامهم لينذروهم ويبشروهم ويدعوهم إلى توحيده سبحانه جل وعلا. وكذلك محمد صلى الله عليه وسلم، كما في صحيح مسلم من حديث عياض بن حمار المجاشعي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم في خطبته: ألا إن ربي أمرني أن أعلمكم ما جهلتم مما علمني يومي هذا، كل مال نحلته عبدا حلال، وإني خلقت عبادي حنفاء كلهم، وإنهم أتتهم الشياطين فاجتالتهم عن دينهم، وحرمت عليهم ما أحللت لهم، وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا، وإن الله نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب، وقال: إنما بعثتك لأبتليك وأبتلي بك، وأنزلت عليك كتابا لا يغسله الماء تقرأه نائما ويقظان، إلى آخر الحديث. الشاهد أن الله جل وعلا نظر إلى أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم لأنهم كانوا على الشرك، إلا بقايا من أهل الكتاب كانوا على التوحيد، لكن غالبهم كانوا على الشرك، فبعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم داعيا ومبشرا ونذيرا صلوات ربي وسلامه عليه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: اعلم أن الله سبحانه وتعالى بعث محمدا صلى الله عليه وسلم إلى الخلق على فترة من الرسل، وقد مقت أهل الأرض
عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب ماتوا أو أكثرهم قبل مبعثه. والناس إذ ذاك أحد رجلين، إما كتابي معتصم بكتاب إما مبدل وإما مبدل منسوخ، ودين دارس بعضه مجهول وبعضه متروك، وإما أمي من عربي وعجمي مقبل على عبادة ما استحسنه وظن أنه ينفعه من نجم أو وثن أو قبر أو تمثال أو غير ذلك. والناس في جاهلية جهلاء من مقالات يظنونها علما وهي جهل، وأعمال يحسبونها صلاحا وهي فساد. وغاية البارع منهم علما وعملا أن يحصل قليلا من العلم الموروث عن الأنبياء المتقدمين قد اشتبه عليهم حقه بباطله، أو يشتغل بعلم القليل منه مشروع وأكثره مبتدع لا يكاد يؤثر في صلاحه إلا قليلا، أو أن يكدح بنظره كدح المتفلسفة فتذوب مهجته في الأمور الطبيعية والرياضية وإصلاح الأخلاق، حتى يصل إن وصل بعد الجهد الذي لا يوصف إلى نزر قليل مضطرب لا يروي ولا يشفي من العلم الإلهي، باطله أضعاف حقه إن حصل، وأنى له ذلك مع كثرة الاختلاف بين أهله والاضطراب وتعذر الأدلة عليه والأسباب. فهدى الله الناس ببركة نبوة محمد صلى الله عليه وسلم وبما جاء به من البينات والهدى هداية جلت عن وصف الواصفين وفاقت معرفة العارفين، حتى حصل لأمته المؤمنين عموما ولأولي العلم منهم خصوصا من العلم النافع والعمل الصالح والأخلاق العظيمة والسنن المستقيمة ما لو جمعت حكمة سائر الأمم علما وعملا الخالصة من كل شوب إلى الحكمة التي بعث بها لتفاوتا تفاوتا يمنع معرفة قدر النسبة بينهما، فلله الحمد كما يحب ربنا ويرضى، ودلائل هذا وشواهده ليس هذا موضعها. ثم قال رحمه الله: ثم إنه سبحانه بعثه بدين الإسلام الذي هو الصراط المستقيم، وفرض على الخلق أن يسألوه هدايته كل يوم في صلاتهم، ووصفه بأنه صراط الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. انتهى كلام شيخ الإسلام رحمه الله. فاجتمع المسلمون على نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم، ثم على أبي بكر، ثم عمر، ثم عثمان، ثم علي، وهكذا هم أهل السنة والجماعة يجتمعون على الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة، ويوصلون هذا جيلا بعد جيل، وما زالوا على ذلك والحمد لله رب العالمين. إلا أنه تحصل الفتن كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم في أحاديث كثيرة، ومنها ما أخرج مسلم في صحيحه عن حذيفة رضي الله عنه قال: كنا عند عمر فقال: أيكم سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الفتن؟ فقال قوم: نحن سمعناه. فقال: لعلكم تعنون فتنة الرجل في أهله وجاره. قالوا: أجل. قال: تلك تكفرها الصلاة والصيام والصدقة. ولكن أيكم سمع النبي صلى الله عليه وسلم يذكر التي تموج موج البحر؟ قال حذيفة: فأسكت القوم فقلت أنا. قال: أنت لله أبوك. قال حذيفة: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء، حتى تصير على قلبين، على أبيض مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. قال حذيفة: وحدثته أن بينك وبينها بابا مغلقا يوشك أن يكسر. قال عمر: أكسرا لا أبا لك، فلو أنه فتح لعله كان يعاد. قلت: لا، بل يكسر. وحدثته أن ذلك الباب رجل يقتل أو يموت حديثا ليس بالأغاليط. ثم أيها الإخوة، الشر في هذه الأمة يزيد، كما أخرج البخاري في صحيحه من طريق الزبير بن عدي قال: أتينا أنس بن مالك
فشكونا إليه ما نلقى من الحجاج، فقال: اصبروا، فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم، سمعته من نبيكم صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك فلا يزال الخير باقيا في هذه الأمة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، كما في صحيح البخاري وصحيح مسلم عن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال من أمتي أمة قائمة بأمر الله لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتيهم أمر الله وهم على ذلك. وجاء أيضا عن عدة من الصحابة رضي الله عنهم نحو هذا الحديث. هذا والله أعلم، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. الدعوة الإصلاحية هي الدعوة إلى ما بعث الله به نبيه محمد عليه الصلاة والسلام، هي الدعوة إلى التمسك بالقرآن العظيم والسنة المطهرة على المنهج الذي درج عليه الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة السلفية. الدعوة الإصلاحية برنامج يتناول دعوة الشيخ المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إمام عالم، فهو يدعو إلى توحيد الله ويدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى الحق والهدى، يدعو إلى الإخلاص لله وترك البدع والخرافات التي بلي بها كثير من الناس. هذه دعوة الشيخ عبد الوهاب رحمه الله، سلفي العقيدة، مثل ما كان الصحابة يدعو إلى الله، مثل ما كان الشافعي وأحمد بن حنبل ومالك وغيرهم من أئمة الإسلام يدعون إلى توحيد الله والإخلاص له. الدعوة الإصلاحية يصحبكم في هذا البرنامج إعدادا وتقديما فضيلة الدكتور عبد الله بن ناصر الصبيح، ومن الإخراج عبد الله بن شويش الشويش.